زواجي، ما اسوي زواجي اذا هو ما موجود. اخوي لا. خاطب هو. خاطب قدوتك، خاطب. فضاني هو بعد. هذيك صغير. خاطب؟ منو؟ قرايبك؟ لا. لا، ما يعرفها. يعرفها خاطب. شنو مو هو يعرفها؟ يعرفها يعني. يا جماعة، عندنا فضايح، تعال، شلون خاطب؟ بنية احب. صار لك ايش قد؟ تعال خلينا نعرف هذا الميز. 2021 يعني، لا، يعني حاجزها، نقول حاجزها، اي. عراقية؟ لا، سعودية. شا والله العظيم. شنو احلى كلمات يقولوها السعوديين؟ يا لبي. اي والله، يا لبي. أي بعد، الله يطعني عنك، الله يسبق بي. شنو؟ الله يطعني عنك، الله يسبق بي. الله شنو؟ الله يطعني عنك، الله يسبق بي. شنو يعني؟ يعني ان شاء الله بي ولا بك، هيك شيء. الله يطعن. اي، الله يطعني عنك او الله يسبق بي، هيك شيء يعني، فاهم؟ يسبق بي؟ يسبق بي. يعني شنو؟ يعني هي كلمات، مثلا شلون تقول واحد بيا ولا بيك، ان شاء الله. إن شاء اي والله. بعد شنو يقول؟ هي جنوبيه.